ما يمكنش شحال ديال الحسد، ما يمكنش وصلتوا لواحد ال niveau خايب. وكنقول لكم الله ياخذ فيكم الحق. اجي هاد البنت نشوهوها، اجي هاد البنت نتعداو عليها، اجي هاد البنت نقراو الخبرة ديالها علنا علنا، نقراو الخبرة ديالها وفي التالي نقولوا نطالب باعتقالها. كيفاش هادي؟ كيفاش؟ راه لا يعقل، لا يعقل، لا يعقل. اجي هاد البنت نمرمدوها ونضربوا في شرفها ونعتها بابشع النعوت. انا واحد ظلمني وحقرني وما خلى ما قال لي وما بغيتلوش الحبس، وبزاف ديال الناس وما بغيت لهمش الحبس. اجي نمرمدو الصورة ديالها ونوسخوا الصورة ديالها ونشوهوها ونتهموها بالزنا مع باها ونقول لها كطيحي السروال لباك وكديري لباك وكتشطحي لباك وما عرفتش كديري لباك. في التالي هي اللي خايبة وهي اللي ما مزياناش. مع العلم نتوما اللي خايبين وانتوما اللي ما مزيانينش، ولكن القضاء ديالنا النزيه غادي ينصرني وغادي ينصفني عليكم ضروري. ما يمكنش، ولا الا ما كانش الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء واللي عارف كل شيء، اللي عارف الحقيقة كاملة وعالم ما في القلوب. ما يمكنش، راه واحد الحقره، راه وصلتوا لواحد ال niveau خايب او وصلتوا لواحد ال niveau ما يمكنش يستحمل. عاقه باش عاقه؟ راه اتهمتني انا كنفسد مع با علنا. اجي تقولي لي حقا بغات تعرف شكون المغتصب، ما كايناش هادي. سيري بالستره، ما تشوهينيش، سيري في السترة صافي. كيفاش انا ما كنبكيش وصلك البارد ولا وصلك السخون ولا وصلك الدافي، ما كنبكيش على السجن، كنبكي على الحقرات البشر وكنبكي على الوسخ اللي وصلتوا ليه وال niveau اللي وصل ليه بنادم الحقد. كنشوف علاش انسان داير بحال هكا، علاش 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 كتبغيو حنا نتوما مسلمين، نتوما مسلمين. انا كنشوف واحد غير لابس مزيان كنقول تبارك الله ما شاء الله، الله يخلي لي رزقه، الله يخليه ديما على خير. كنخاف نعين بنادم تبعيني بقى عاد نبغي ليه الشتات ونبغي ليه الدمار. كون قلبكم زوين راه ربي غيعطيكم. علاش كتحسدوا بنادم؟ علاش بنادم تشوفوا زايد عليه peignoir تحسدوه؟ علاش؟ ما فهمتش. ديروا السبب بحوايج اخرى، نتوما ما كيهمكم والو. نتوما عارفين يسرا مظلومة، عارفين يسرا مظلومة، عارفين يسرا مظلومة، ولكن لا، ولكن علاش يسرا احسن منا؟ علاش؟ حيت كاين بنات قدي مازالين كيتجلوقوا وكنشوفهم قريت معاهم وجلست انا وياهم في نفس القسم وما عرفت شنو، كنشوفهم مازالين الطابليه ونفس الشكيكيره ونفس المدرسه. كنقول انا هادو هما الانواع اللي كيحسدوني اكثر من القياس. كاين بنات اللي 23 عام، 25 عام، ما لقاوش خدمه، كيشريو، ما لقاوش حتى باش يشريو تاع عكار، راه ضروري غادي يحسدوك، ضروري غادي يحسدوك. ولكن علاش الحسد؟ يكون عندك هذا زوين ربي غادي يعطيك النعم ديالو. علاش الحسد؟ علاش الحسد والسم؟ علاش؟ راه حشومه، حشومه وعيب وعار، حشومه. أوه. تقولي سويسرا تنادي والحبس ينادي ونطالب باعتقالك. واش انا غادي؟ انا راه ما كتهمنيش وما بكيتش عليكم نتوما. انا جاني البكا علاش هاد المجتمع داير بحال هكا، جاني البكا على هاد الحقره اللي كنتعرض ليها انا، جاني البكا على راسي. اما الحبس عارفه اشنو كاين وعارفه ماشي غير اجي ودخل، ماشي غير اجي ودخل. OK، علاش يحسدوك؟ OK، علاش غنحسدوك؟ علاش غنحسدوك؟ هضرت وعاودت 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 في هذا الموضوع. علاش؟ قالك علاش؟ كون ما كانش الحسد اصلا ما نكونوش واصلين، ما نكونش انا واصله لهاد ال niveau هذا ديال الناس كتمنى ليا الشر باقصى ابشع، باقصى ما كاين، باقصى ما كاين. كتمنى ليا الموت، كتمنى ليا شي حاجة خايبة. ما نوصلش لهاد الشيء كون ما كانش الحسد. ولكن ملي كنقول لكم الحسد، علاش غنحسدوك؟ علاش؟ حقا فلوس الحرام، حقا هادي. بنادم شراني، بنادم فيه الشر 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 الشر. يسرى يسرى. واو. محمد السادس نصره الله وقال لك نصره الله الله. يقوي حسادنا. هاد الشيء دليل على انهما واحلين لهم هنا، صافي، لا اقل ولا اكثر. هذا دليل على اللي واحلين لهم هنا. داكشي اللي كاين. وان شاء الله الرحمن الرحيم، الى عاونا الله وبغى الله غادي يبقاو واحلين لهم دائما، غيسرطوا يسرطوا يسرطوا، باقي كيسرطوا خليهم. على ماما. ايوا هذه هي الحقيقه. ان شاء الله يا ربي. حنا ما دايرين والو، ولا مع الله ولا مع العبد، وربي غادي ينصرنا، لان الله كيعلم ما في الصدور. ياك ربي علي وعالم على قلبنا شنو فيه، وعلى قلبهم هما حتى هما شنو فيهم. خالقنا وقاد بينا. تبقاوش تقولوا لا ما نبكيش ولا شي plan وقع لك في الحياة لا ما نبكي. بكي بكي مزيان البكا، كتفاجئ من بعد. انا بعدا تنفاجئ الحمد لله، كيفاجئ عليا. المهم البنات، تولدي غادي تلهي بزاف، تنساي كلشي ان شاء الله. اختي احسن حاجة هو الانسان ينسى بنادم وينسى كلشي. والله زوين زوين شي حاجة تلهيك على هاد البهلان. شتي هادشي هذا كامل بهلان بهلان. منين خديتي بيجاما؟ خديتها من هذا نرجس. يسرا سميت الطبيب ديالك؟ سميت الطبيبة سارة. سارة. مهم ما بقى لي والو، عندي ال rendez-vous ان شاء الله le 19 غادي نمشي ضروري. ما كرهتش صراحة نمشي لل rendez-vous ديالي تقول لي صافي انا قررت نولد césarienne، غادي بعد قرار، وتقول لي تاريخ الولادة فوقاش، ولا يمكن اجي نسولكم واش سمحوا لي قريت واحد الحاجة، سمحوا لي قلت لكم واش انت اللي الا كنتي غتولدي césarienne، هذا سؤال عافاكم جاوبوني عليه، واش انت اللي تقدري تختاري النهار اللي تولدي فيه في شهرك، ولا الطبيبة اللي كتختار لك، الطبيبة اللي كتشوف شنو يناسبك؟ عافاكم قولوا لي. تولدي normal خير، حيت اختي انا شوفي خير، ولكن انا خلعوني بزاف، خلعوني ما يمكنش. اويلي.